أهلا فيكم بفيديو جديد بقناة كل شي جديد. اليوم راح أعملكم أكلة طعمها كتير زاكي، وحتكون على الأغلب إنها فكرة جديدة لبعض الناس. طبعا هالأكلة بتنفع بالدجاج أو باللحمة. هلأ ممكن تعملوها بالدجاج مسحب وممكن تعملوها ببقايا دجاج عندكم. أنا كان عندي الدجاج هدول ضلوا عندي زيادة، حطيتهم بالفريزر، ولما جيت بدي أعمل هاي الأكلة طلعتهم ورح أفتتهم بهالشكل اللي انتو شايفينه. وإذا حابين إنكم تعملوها باللحمة بإمكانكم تعملوها باللحمة المفرومة. هلأ الدجاج عندي فتته لقطع بهالشكل اللي انتو شايفينه. برضو رح أحتاج لبصل، ورح أحتاج لتوم مهروس. طبعا قبل ما نكمل لا تنسوا إنكم تشتركوا بالقناة، تضغطوا على كلمة اشتراك أو سبسكرايب لحتى توصلكم الفيديوهات الجاية اللي حنزلها. برضو احتجت لذرة وكمان احتجت لفطر. طبعا كمان شوي رح أحكي لكم أفكار أو إضافات تانية غير الفطر والذرة مع هاي الأكلة. بس خلونا نكمل بطريقة العمل. هلأ بالبداية بالقلاية رح أحط هالقلاية على الغاز، رح أحط قطعة صغيرة من الزبدة ورشة من زيت الزيتون. رح أحط البصل والثوم المهروس، ورح أقلبهم على الغاز لحتى يبلشوا يدبل عندي البصل. ما بدي ياخد لون، بس بدي إياه يبلش يدبل. طبعا رح أضيف عليه فلفل أسود رشة صغيرة ورشة صغيرة من الملح. طبعا رح نكمل تتبيل كمان شوي لما نضيف باقي المكونات. هلأ بعد هيك رح أضيف عليهم الفطر. طبعا بإمكانكم إنه تستعملوا فطر فريش مش فطر معلب، حيكون أكيد أزكى. زي ما شايفين هون رح أقلبهم بهالشكل، وبعد هيك رح أضيف عليهم الذرة. طبعا الذرة بإمكانكم تضيفوه إنه يكون إما الذرة معلب أو يكون بالفريزر، أنا ضفته من الفريزر. هلأ رح أقلب المكونات كتير منيح، تقريبا رح أخليهم يتشوحوا مع بعض لمدة 5 دقائق، وبعد هيك بدي أضيف عليهم الدجاج. طبعا أنا من شوي ضفت رشة خفيفة من الكركم لحتى تدعم لي اللون الأصفر اللي للذرة. هلأ زي ما شايفين هون بعد ما ضفنا الدجاج رح أقلب المكونات كلها مع بعض على الغاز. تقريبا رح أضل أقلبهم لمدة 10 دقائق لحتى أتأكد 100% إنه الطعمات اختلطت مع بعض. طبعا رح أضيف البهارات على كل المكونات مرة واحدة. ضفت شطة مجروشة، شطة جافة بتكون خشنة، وضفت رشة صغيرة من البابريكا ورشة من الفلفل الأسود. وطبعا في حال بدكم ملح بزيادة بإمكانكم تضيفوا. هلأ رح أترك خليط الدجاج على جنب، ورح أقلي بطاطا. طبعا البطاطا ممكن تقلوا البطاطا المفرزة أو البطاطا العادية، ورح أشيلهم وأحطهم على جنب. فهلأ صار عندي على جنب خليط الدجاج والبطاطا المقلية. هلأ رح ننتقل لآخر خطوة. آخر خطوة اللي هي صوص جبنة الشيدر. هلأ بالبداية رح نحتاج لكاسة من الحليب. طبعا في حال كان عندكم حليب بودرة حطوا تقريبا نص الكاسة حليب بودرة وكملوا لآخر الكاسة مي. في حال ما كانش عندكم حليب بودرة بإمكانكم تحطوا حليب سائل، وتضيفوا شوية قشطة إذا في عندكم، أو تضيفوا شوية جبنة، أي نوع جبنة مبروشة عندكم غير جبنة الشيدر، على أساس إنه بدنا ندعم الطعمة. هلأ أنا غير لسه الحليب البودرة إني عملته مركز، كمان ضفت ملعقة من الجبن الكريمي، الجبن التدهين البوك. حطيت الحليب مع الجبنة البوك على الغاز لحتى بلشوا يسخنوا عندي. هلأ بعد هيك رح أجيب كمية من جبنة الشيدر، رح أبرشها أو أقطعها صغير، ورح أحط عليها ملعقة كبيرة من النشا. رح أخلط النشا مع الجبنة بهالشكل اللي انتو شايفينه. وبعد هيك بدي أضيف الجبنة على الحليب الساخن وليس المغلي، ما بدي إياه يغلي، بدي إياه بس يكون ساخن.
راح أضيفه بهالشكل، وبعد هيك راح أستمر بالتحريك بشكل سريع لحتى تدوب عند الجبنة. هلأ في حال حسيتوا الطعمة لسه بدها كمان دعم بزيادة، إذا في عندكم كريمة طبخ بإمكانكم تحطوا شوي، أو حتى تستبدلوا الحليب بكريمة الطبخ. كمان بإمكانكم تحطوا أي نوع جبنة زيادة. كل هذا بدعم الطعمات. هلأ بعد هيك ضفت رشة خفيفة من الفلفل الأسود، وإذا حسيتوا إنه بدكم ملح بإمكانكم تضيفوا رشة خفيفة، طبعا بيفرق من نوع جبنة لآخر حسب، لأنه الجبنة أحيانا بتكون مالحة. راح أخلي الخليط يتسبك مع بعض لحتى يصير بالقوام اللي انتو شفتوه. طبعا إذا حسيتوا القوام لسه مش تقيل كفاية بإمكانكم تضيفوا ملعقة نشا على شوية مي من الحنفية، وتضيفوهم على خليط الجبنة، وهيك بتقل عندكم الخليط أكتر. هلأ بعد هيك راح نجيب وعاء مناسب، بدي أحط عليه خبز شراك أو أي نوع خبز انتو حابينه. راح أرش عليه البطاطا، راح أوزع البطاطا بالشكل اللي انتو شايفينه. بعد هيك راح أجيب خليط الدجاج اللي كنا مجهزينه. طبعا بإمكانكم انتو ترتبوا أموركم لحتى يطلعوا كلهم مع بعض سخنين بنفس الوقت، في حال إنه حابين تاكلوها سخن. زي ما حكيت لكم فردنا البطاطا، بعد هيك رح نفرد خليط الدجاج، رح نوزعه بشكل مناسب ويكون متوزع على كل أجزاء الوعاء. هلأ طبعا الدجاج زي ما حكيت لكم بإمكانكم تعملوا غير إنه بالذرة والفطر، بإمكانكم تحطوا فليفلة ألوان، أو ممكن كمان تحطوا بروكلي أو تحطوا جزر حسب إيش الخضار اللي انتوا حابينها، أو حتى تحطوا بازيلا. وممكن كمان تتركوهم بدون أي خضار إنه يكونوا لحالهم. طبعا بعد هيك رشينا الجبنة اللي كنا جهزناها، صوص الجبنة الشيدر، رشيناها بالشكل اللي انتوا شايفينه. وبعد هيك في عندي زعتر ناشف، رشيت عليهم رشة خفيفة من الزعتر الجاف. طبعا بتقدم جنبهم الكولا أو أي نوع عصير انتوا حابينه. يعني صراحة طعمها كتير كتير زاكي، وبتنفع إما وجبة عشاء، وجبة غدا، كمان حتى بتنفع برمضان على الفطور. يعني تغيير بيكون من الأكلات اللي متعودين عليها. فبنصحكم إنكم تجربوها، ولا تنسوا تضغطوا على كلمة اشتراك أو سبسكرايب وتفعلوا الجرس، ويعطيكم العافية.